شوف جيراندو، عندك موهبة خارقة في اختراع السيناريوهات اللي حتى أفلام الخيال العلمي تعجز عليها. واش نتسناو شي كائن فضائي ينزل في جامع الفنا؟ اللي بغيت نقول لك هو ان الواقع ديال المغرب لا هو فيلم ولا هو مسرحي، وخصنا نكونوا واقعيين. اما داكشي ديالك على السيطرة من الشرق والغرب راه غير حبكة من حبكاتك الشهيرة. انت واضح خدام في مجال واحد، كتجمع الكلام من هنا وهناك وتقدمه كانك كتبيع الوهم. قلتي أن المغرب أصبح تابع، لكن فين المعطيات؟ تكلمتي على السيطرة، على القضاء، على الصحافة، على الماء، ولكن فين الدليل؟ الواقع هو أن هذه الادعاءات مجرد فقاعات للدراما وال buzz، ولكن ما كاين لا أدلة لا معطيات إلا الكلام اللي كينفخ ال buzz. الحقيقة أن هذه الاتهامات المتكررة ديالك هي اللي كتعري على رغبتك في أنك تخلق الجدل فقط. فالمغرب اليوم كيتقدم وكيواجه الواقع، بينما انت كتلاحق الضوء ولكن بلا اساس. هاد الاتهامات ديالك ما كتضيف حتى قيمة، لانها مجرد وسيلة باش تبقى في الاضواء، والحقيقة غادي تبقى اقوى من اي تمثيلية.